بنات، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ غاية. راني خارجه انا وختيتو، رانا رايحين نتعشوا. قلت لها نتعشوا، رايحين نضيفوا اليوم. وحلي تشوفي، قلت لكم انا معروضين ان شاء الله نقصروا عند سلفة اختي وراكم معايا. Bonjour princesse. Bonjour, ça va ou quoi؟ Ça va et toi؟ الحمد لله, tranquille. Elle va passer là. الحمد لله. Ça va aller. C'est bon, ça, t'es sûr؟ Ah oui, c'est trop. والله, c'est loin, t'es malade, aller-retour. Même des fois, il fait n'importe quoi. Je trouve qu'il aime pas bien. Non. Oui. Ah bah c'est tout. Ah ouais, t'as vu comment ils sont؟ Enfin, ils sont tout en miettes. Encore des vidéos. Ils auraient dû mettre dans une boîte, pas dans Encore une des boîte. vidéos. Qui n'est pas bien dégourdi, là. المهم خواتاتي، حنا بعد ما رحنا عند المراة ما فيلميتش بزاف parce que الدار كانت معمره وكل شيء، ما صبتش كي نفيلمي مع ناس محافظين. المهم وريتكم غير لقطات من الطابله كي كنا نتقهواو وال gâteau et tout. دوك حنا دخلنا للدار، ريحنا شوية وعاود رانا خرجنا باش نتعشوا برا وراكم معنا. عاود عرضنا المازوزي خونا وراكم معايا، voilà. Oui. صحيح، ها؟ اما العقل. الدار كاع مصطفى. فاطمة، روحي لهيك، كان بلاصة هذيك البلاصة. الجزائر. المهم كما كنتو تشوفوا جينا نتعشوا هنايا، حطينا الصغار لهيه. شوفوني غير نفس الحال هي، حطينا الصغار وحدهم باش نتعشوا à l'aise، واللي توحم تسمح لنا. Bon. C'est vrai حار هذا، صح بنين تاني الحار. كل معاه الحلو خلطي، خطره حار خطره حلو باش ما تحرقيش روحك. Les enfants، رانا غاية. رانا غاية. غدوة إن كتر شاء الله، خيرك. يلا. الله يسهل طريق السلامة، الله يطول حياتكم ان شاء الله. الي، السلام عليكم. اسمع اسمع les enfants، رانا tout le monde رانا، برافو. الله يحفظك. Allez, bonne nuit. Bonne nuit. سونيا. الله يحفظك.